إذا لم تكن من الذين تصب عليهم الأموال دون أي جهد، وإذا كنت مستعد لمواجهة واقعك المالي متحديا الاستسلام لرغباتك، وكانت لديك الرغبة في توفير المال أو تسديد ديونك من دخلك لتحسين وضعيتك وتحقيق مشاريعك وأهدافك، عليك بوضع ميزانية بالطريقة التي ينصح بها الخبراء لإدارة الأموال ومصروف البيت بالشكل المناسب لك. في نظري هذا أقل شيء نقوم به احتراما لمجهودنا وتعبنا في العمل، وللمال الذي نقضي أكثر من نصف وقتنا في جمعه والبحث عنه. وضع ميزانية يعني وضع خطة تساعدك على إدارة أموالك وتحقيق التوازن بين دخلك ومدخراتك ونفقاتك. وتعد الخطوة الأولى إذا كنت تريد معرفة أين تذهب أموالك، ووضع حد للإنفاق والتبذير، توفير المال بانتظام، وتحقيق المشاريع، تسديد الديون والاكتفاء الذاتي، والعيش في حدود مواردك المالية، الادخار للطوارئ، والشعور بالتحكم في مدخولك، التخطيط لشراء شيئا ثمينا كمنزل، الزواج أو السفر. قبل البدء في الخطوات يجب أن تفكر في أهدافك المالية، وتفرق بين احتياجاتك ورغباتك. بتحديد الأهداف تتمكن من الانضباط، وتحد نفسك والميول إلى الاستسلام لرغباتك. أهدافك ومشاريعك يجب أن تكون محددة وواقعية، قابلة للتغيرات وفقا لظروفك، ذات صلة بطبيعة عملك أو مهاراتك، وأخيرا مدة تحقيقها محددة. إليك بعض الأمثلة من الأهداف المستقبلية على المدى القريب أي قصيرة الأجل: توفير مبلغ محدد كل أسبوع، سداد ديون آلة الغسيل في غضون 6 أشهر، البدء بتوفير مبلغ بانتظام لإنشاء صندوق طوارئ لتجنب الديون في حالة مائدة. من أهداف المستقبل البعيد أو طويلة الأجل: سداد جميع ديونك في غضون 24 شهر، الادخار لمدة 15 سنة لشراء منزل، التوفير للتقاعد، صندوق طوارئ يكون فيه ما يكفي من المال لتغطية 3 إلى 6 أشهر من النفقات. فرق بين الاحتياجات والرغبات. التفريق بين احتياجاتك ورغباتك هو المفتاح لوضع ميزانية ذكية. الحاجيات هي ما هو ضروري كالمسكن واللبس والطعام. الرغبة هي شيء ترغب في الحصول عليه ولكن لا تحتاج إليه حقا، كالأكل في المطعم، شراء ملابس ذات علامة تجارية عالمية. قسم نفقاتك إلى فئتين: الاحتياجات والرغبات. كل ما تستطيع الاستغناء عنه ضعه في قائمة الرغبات، فالخبز من الحاجيات والحلوى رغبة. التغيرات الصغيرة في عاداتك قد يكون له تأثير كبير على ميزانيتك وقدرتك على الادخار. الاحتياجات والرغبات ليست هي نفسها للجميع، ما هي رغبة لشخص قد تكون من الضروريات لآخر، وهي ليست ثابتة. ما هو لازم اليوم قد يصبح رغبة بعد عام. على سبيل المثال، إذا كنت تعيش بالقرب من محطة الحافلة أو من مكان عملك، فالسيارة قد تكون رغبة. وإذا كنت تسكن بعيدا عن المحطة وعن مكان عملك، فالسيارة هنا ضرورية. منزل كبير ضروري لما تكون الأسرة كبيرة، وعندما ينتقل أطفالك، شقة صغيرة تصبح كافية. بمجرد أن تحدد احتياجاتك ورغباتك، تكون مستعد لبدء ميزانيتك. الخطوات لوضع الميزانية. انتقل إلى الخطوات التي ذكرها بعد عثورك على الأداة المناسبة لك لوضع ميزانية. لديك الخيار من بين عدد كبير من تطبيقات الهاتف المحمول. يمكنك استخدام إكسل، أو بكل بساطة قلم وكراسة. الخطوة الأولى: تحديد الدخل الشهري. سجل أي دخل بأي شكل من الأشكال. بناء على موقفك قد يكون دخلك من الراتب، العمولات، المنحة، النفقة، استحقاقات المساعدة الاجتماعية. الخطوة الثانية: تحديد النفقات وفئاتها. بعد أن انتهيت من دخلك، حان الوقت لإلقاء نظرة على نفقاتك واستهلاكك المالي. احذر هنا أن تقع في فخ هذا ثمنه رخيص جدا، فلا تأخذه بعين الاعتبار. في هذه الخطوة يجب تسجيل جميع النفقات مهما كانت قيمتها. لتسهيل العملية، يمكنك تقسيمها إلى 3 فئات: النفقات الثابتة، المتغيرة، وغير المتوقعة. أولاً، الثابتة هي التي لا تتغير كثيراً وتعود في نفس الوقت كل شهر. منها الرهن العقاري أو الإيجار، تكاليف النقل كالوقود وتذاكر النقل العام، فواتير الغاز، الماء والكهرباء، فاتورة هاتفك والإنترنت، مدفوعات الديون، تأمين السيارة،
البيت والصحة. وأيضا مساهمات الادخار التي ينصح بتدريجها في بنود النفقات الثابتة من أجل الثبات. ثانيا، نفقاتك المتغيرة هي أيضا تعود كل شهر ولكن مع تغيرات، منها الطعام أو البقالة، الرعاية الصحية، اللبس، الترفيه، الهدايا، المطعم، العطلات والسفر. ثالثا وأخيرا، نفقاتك غير المتوقعة، أحداث قد تأتي فجأة لا نعرف ماذا ومتى ولكنها تكون. لذلك من الأفضل وضع المال جانبا في صندوق الطوارئ. على سبيل المثال النفقات لإصلاح السيارة، استبدال أو إصلاح الثلاجة، إصلاح الأثاث أو تغييره، إصلاح السباكة. أنت الآن محترف في وضع قائمة بالإيرادات والنفقات، فلننتقل إلى الخطوة الثالثة لتحليل الوضع المالي. هنا تحتاج إلى عملية حسابية بسيطة جدا. قيمة دخلك الشهري ناقص قيمة النفقات في الشهر الواحد ما تصرفه مدة شهر. النتيجة التي تتحصل عليها إذا كانت إيجابية فوق الصفر يعني أنه بإمكانك الادخار وهذا جيد جدا، وإذا كانت النتيجة سلبية فيعني هذا أن نفقاتك تفوق دخلك وعليك بالحذر حتى لا تقع في فخ التدين والحرمان. بوضع ميزانية وإدارة أموالك بالطريقة الملائمة ستنجح في الانتقال من السلبي إلى الإيجابي بحيث يسمح لك بالادخار والاستثمار. مدة الانتقال تعتمد على الفارق المتحصل عليه في النتيجة السلبية، ربما تنتقل بعد شهر، ربما سنة أو أكثر، لكن بفضل عزمك وحماسك لتحسين وضعيتك وباتباع الخطوات والنصائح الموجودة في هذا الفيديو وفي سلسلة لحياة أفضل التي ستجد رابطها في صندوق الوصف، ستتمكن من تجاوز هذه المرحلة بأكثر سهولة. قد تتأثر في البداية وحينها قل لنفسك أن مستقبلك سيكون أفضل. الخطوة الرابعة، ضبط العادات الاستهلاكية وفقا للدخل. اطرح على نفسك الأسئلة التالية: هل هناك اختلافات كبيرة بين نفقاتي ومدخولي؟ أين أنفق أكثر من اللازم؟ هل هذه التجاوزات ناتجة عن أحداث غير متوقعة أم أنها تتكرر كل شهر؟ ماذا علي فعله في حالة تفوق النفقات على المدخول؟ بحثك عن الإجابة يوضح لك ما يجب عليك فعله للوصول إلى هدفك. الغاية هي أن يكون لديك ما يكفي من المال ليس فقط لتغطية جميع نفقاتك، وإنما لتتمكن من الادخار ولما لا للاستثمار أيضا. دون نسيان صندوق الطوارئ. ستقتنع أنه عليك بالانضباط وضبط عاداتك الاستهلاكية وفقا لدخلك. لدينا جميعا نفقات يمكننا تفاديها والعيش بدونها لفترة معينة من الزمن وربما إلى الأبد. يمكننا الاستغناء عن العلامات التجارية العالمية مدى الحياة. وفر ما يكفي من المال للوصول إلى أهدافك المالية أو سداد ديونك. استمر في التمرين كل شهر. الخطوة الخامسة، مراجعة الميزانية. إذا كنت ترغب في إتقان إدارتك المالية بتحسين التخطيط، التنفيذ والانضباط، يجب أن تخصص لحظة منتظمة كل شهر لمراجعة ميزانيتك لتتأكد من أنها دائما واقعية وحديثة. إذا التزمت بخطتك يمكنك الافتخار بنفسك، وإذا كانت هناك تناقضات فلا بأس، عليك فقط تحديد السبب وضبطه. ابحث عن سبب التناقض بالتأكد من كتابة جميع نفقاتك بدقة. بالتأكد من تحديث ميزانيتك بأي تغييرات، على سبيل المثال زيادة الراتب أو تخفيض فاتورة الماء. بمقارنة ميزانيتك بما تنفقه بالفعل في نهاية كل شهر. إذا كانت نفقاتك في أغلب الأحيان تفوق المبلغ المخصص لها، ربما قد يستلزم عليك ضبط أرقامك لجعلها أكثر واقعية وتقلل من نسبة الادخار مثلا. الهدف من وضع ميزانية ليس الحرمان وتعاستك. تتطلب الميزانية الانضباط الشخصي، والانضباط يعني تحقيق الهدف، وتحقيق الهدف يعني الرضا عن النفس والسعادة. ما أسعى إليه جلب أقصى قدر من السلام والبهجة من خلال محاولة مساعدتك على إدارة أموالك بشكل أفضل. وبدورك لا تنسى تشجيعي على الاستمرارية. شكرا لوصولك إلى هنا.